يا شهر عاشور ما مثلك شهر. ما زال مشاهدي قناة عاشوراء لتغطيتنا لهذا اليوم في مدينة أمير المؤمنين عليه السلام، شارع المواكب، وما اسمه بشارع كربلاء، وما هذه المعزين والقوافل السوداء التي تسير معزية لصاحب العصر والزمان. خليكم ويانا لتغطيتنا الإعلامية لخدمة المواكب الحسينية. السلام عليكم، ماجورين ان شاء الله، عظم الله اجوركم. جينا شلونك؟ اهلا وسهلا، قواك الله، حياك الله، عظم الله اجورنا واجوركم بهذا المصاب ان شاء الله بحق محمد وال محمد. هذا التعب ما يضيع ان شاء الله لاهل البيت. الله ان شاء الله احنا بخدمه اهل البيت. الله يحفظك ومن نشأنا على الدنيا احنا هذا عملنا. الله يحفظك ان شاء الله طولة العمر دائما، وان شاء الله احنا بخدمه ابو عبد الله منا لما نموت. الله يحفظك. ايش قد صار لك تخدم للحسين؟ والله صار تقريبا هاي 18 سنه من بدا السقوط تأسيس الموكب. من تاسس الموكب. لا وين موكبنا؟ موكب مدينه امير المؤمنين. امير المؤمنين، نعم، سنه 1917. اول المواكب في هذه المدينه. لا، اول موكبنا هناك بالعماره بدا. نعم. من العماره واجينا اللي جاي. ايه. من العماره ونوبه تحولنا لبغداد. قبل بزمان ذاك السابق ماكو، انتهت المواكب. من صار السقوط بدا موكبنا اول سنه، من وراء السقوط بسنه بدا موكبنا، وانا خادم بالموكب من تاسس لحد الان. عذرا عن المقاطعه، الاسم بالخير؟ ابو حسن علي ريحان بشير. ابو حسن، ربي يحفظك ان شاء الله بسجل فاطمه الزهراء. اهلا وسهلا وكثيرا. تقدمون هذا اليوم؟ والله اليوم قدمنا شوربه وقدمنا باقله، وان شاء الله راح نسوي سياح وبياض ونقدر عليه، نقدر عليه. حاجين اليوم للصبح ان شاء الله للصبح ان شاء الله بعون الله تعالى. جينا ابو علي. ابو حسن. ابو حسن. نعم. ابو حسن، هذا الموكب او هذا شارع المواكب اللي اسمه بشارع كربلاء. نعم. ليش هذا الشارع الوحيد اللي جاي تجمع به المنطقه وحتى خارج المنطقه جاي يجون؟ لان هذا الشارع من تاسست المواكب، بهذا الشارع هذا طريقه. شارع رئيسي. الشارع رئيسي هذه من بدايه النهروان لاخر النهروان. خلينا نقول خدمات المواكب للزائرين اكثر. نعم، هنا على هذا الطريق. بارك الله بكم. حياك الله واهلا وسهلا. بارك الله بكم. نعم، ما زلنا بهذه التغطيه وما كنا مع ابو حسن احد خدمه امير المؤمنين عليه السلام، ان ينساه صاحب العصر والزمان على هذه الخدمه التي تقدمها تلك الشيبه المباركه وتلك الشبان التي تقدم اجيالها القادمه في المستقبل لاحياء ذكرى ثوره الحسين. قناه عاشوراء ما زالت مستمره معكم للتغطيه الاكثر والاهم لنصره الحسين والذكرى الخالده ولنصره القران الكريم. على النصر رحم الله. يا شهر عاشور ما مثلك شهر، بك ظل سجاد دل على انفطر. أعزائنا مشاهدي قناة عاشوراء، ومن يعظم شعار الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. الحناجر التي تبقى دائما وفقط للحسين. ما زال موكب أمير المؤمنين وفي مدينة أمير المؤمنين بعض الشعراء والمهاويل والرواديد الحسينية. خليكم ويانا مع شاعر حسيني من أجل هذه الثورة الخالدة ونصرة الحسين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عظم الله أجورنا وأجوركم بهذا المصاب. عظم الله أجورنا وأجوركم. جواك الله على التعب. يرحم والدك، ماكو تعب إن شاء الله. إن شاء الله ماكو تعب يا حسين. حبيبي. سكو ملاحظة، أنت قل الشاعر، أنا ليست بالشاعر ولكن أشعر بما يشعر قلبي فقط. أكيد. يقولون الشعور الحب للحسين. يقولون حاتم الطائي هذا الرجل الكريم ذابح فرس للضيف. فشنه الذبح الحصان؟ شنه الذبح الحصان من ضافه خطار؟ خدرت شاي حسين بصهلة النار. الله. غمضت يا العباس، غمضت يا العباس، غمضت يا العباس وانا بحضرتك، خايف يمر خيال من زينب اختك. الله. غمضت يا العباس، غمضت يا العباس وانا بحضرتك، خايف يمر خيال من زينب اختك. شل برفاقه هواي وشواي الافعال،
صاحبت ابو السجاسه وانا رجال. الله الله الله. سلامتكم. لاعب لسانك. يا حبيبي طيب الله انفاسك. يا حبيبي يا حبيبي. ماجور ان شاء الله. ايش قد صار لك تخدم هنا للحسين؟ والله من وعينا للدنيا احنا صغار وعلى مسيرة ابو عبد الله. اي والله. ماجور ان شاء الله. الحمد لله وشكرا. الحمد لله. رحم الله والديك. بارك الله بهذا الصوت المبارك للحسين. طيب الله انفاسي. هذه الحناجر دائما لخدمة الحسين التي تنادي بلبيك لبيك يا مولاي يا سيدي يا أبا الأحرار. أعان الله قلبك بهذه الليلة يا صاحب العصر والزمان يا مولاي يا أبا صالح. هذه الليلة الأليمة التي عانيت بها كثيرا، فما قلوبنا لو كنا بتلك الفاجعة وتلك الواقعة. تحدثت لنا الرواية وقالت إنها فاجعة كبرى لا يتحملها أي بشر لو وجدها. فما كان قلبك يا مولاي يا أبا صالح؟ شهر عاشور هيجت الحزن يا أبا عبد الله، يا شهر عاشور هيجت الحزن قربك جسم حسين ظل بلا دفن، حسين خلى الجمع يجري على الوجه وانفجار. ومن يعظم شعار الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. ما زلنا في تغطيتنا الإعلامية لقناة عاشوراء في مدينة أمير المؤمنين عليه السلام، مدينة النهروان الكبرى وشارع المواكب الأهم والأكبر وما اسموه بشارع كربلاء. لهذه المدينة التي تختص بالقيمة السوداء وبالرايات المعتلية بلبيك يا حسين. تلك الحناجر التي لا تقف أبدا عن نصرة الحسين والثورة الخالدة والثورة الكبرى. عظم الله أجورنا وأجوركم بهذا المصاب الأليم. عظم الله أجورنا وأجوركم ونعزي صاحب العصر والزمان في هذا المصاب الأليم. اليوم جاي تشوف شارع المواكب الوحيد اللي جاي تجي به المدينة وحتى خارج المدينة، شنو السبب؟ لأنه شارع رئيسي وكثرة الخدمات فيه. يعني اليوم شارع رئيسي وكثرة الخدمات في المواكب. اي نعم. يقدمونها للزائرين. نعم. بارك الله بك ماجور ان شاء الله في خدمة فاطمة الزهراء وسجل فاطمة الزهراء. رحم الله والديك. الله يحفظك. نعم اعزائي مشاهدينا الكرام، قناة عاشوراء ما زالت متواجدة وياكم في تغطيتنا الأخرى لهذا الشارع الأكبر والأهم. النبي سيدي البشر يا شهر عاشور بيت الشمس شباب، يا شهر هذا النص رحم الله عليك بارك الله فيك. يا شهر عاشور بيت الشمس شباب. نعم أعزائنا مشاهدينا الكرام في قناة عاشوراء لتغطيتنا لهذا اليوم من 9 من محرم الحرام هنا في مدينة أمير المؤمنين شارع المواكب، وما زالت تغطيتنا لهذا اليوم. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصاب سيدي أبي الأحرار. بسم الله الرحمن الرحيم. عظم الله أجورنا بهذا المصاب العظيم وهذا الليلة العظيمة اللي استشهد بها الإمام الحسين عليه السلام. وهذا الشارع هو الشارع الرئيسي للخدمة وبخدام وخير من الله. وهاي مدينة النهروان هي مدينة الإمام علي عليه السلام. سلام الله. وإن شاء الله التوفيق للجميع. عذرا على المقاطعة، اليوم جاي نشوف شارع المواكب الشارع الوحيد اللي تتوافد به الناس والمواكب والاستعراض. هل تكون شارع رئيسي أو يقدم الخدمة للمواكب؟ وهو شارع رئيسي ويقدم الخدمة لجميع الزوار والآتين من جميع يعني نقول مواكب أكثر متوافدة. نعم صحيح. الشارع الرئيسي بهذه المدينة. نعم خالد. كم سنة صار له تقريبا؟ السنة يمكن هاي السنة ب 2007 أو من 2007. نعم. عظم الله أجورنا وأجركم إن شاء الله في سجل فاطمة. ما الله وديك. أشكرك يا غالي. نعم خليكم ويانا بهذه التغطية. ما زلنا متواجدين في قناة عاشوراء مع الكادر المتواجد سلام وعلي الصدري وأحمد الياسري. خليكم ويانا على شارع المواكب وهذه التغطية المتواجدة. أبنيك ضوض وبلاد في فوق التراب، يا شهر عاشور حرق عول الأطناب،
أبديك زين المصطفى دامي لنا حر يا شهر عباس خسف وهامته شعار الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. السلام على سيدي أبا الأحرار، السلام على الحسين المظلوم، السلام على عطاشة كربلاء، السلام على المذبوح من الوريد إلى الوريد، السلام على قتيل العبرات. نعزي صاحب العصر والزمان ومراجعنا العظام والعالم والأمة العربية بهذا المصاب الجلل. عان الله قلبي سيدي مولاي أبا صالح على هذه المصيبة والفاجعة بهذه الليلة. قناة عاشوراء ما زالت تلتقط لكم أحداث مدينة النهروان، مدينة أمير المؤمنين، لتغطية 9 محرم الحرام، يوم ما زلنا لخدمة الحسين الموالين والمعزين لصاحب العصر والزمان. عظم الله أجورنا وأجوركم بهذا المصاب. أجوركم، رحم الله والديك حبيبي، بارك الله بيك. الله يحفظك. الله يعزك. ايش قد صار لك تخدم؟ والله ان شاء الله من 2017 احنا قائمين بهذا الموكب، وان شاء الله ما زال ابا عبد الله بينا روح نخدمه بارواحنا وبمالنا وبعيالنا، واحنا هذا الشيء بسيط نقدمه تجاه ابو عبد الله. يعني شو اقول لك، ما اقدر اوفي يعني. اكيد الكل جاي اللي يخدم يقول جاي نقدم القليل للحسين. شيء قليل، ايه شيء قليل طبعا، شيء قليل نقدمه لابو عبد الله. بارك الله بك. في سجل فاطمه الزهراء تشفع لك هناك ان شاء الله، وصاحب العصر والزمان يكون مشكورا لكم. الله يعزك. استاذ اليوم كيف كانت ردة فعلك اثناء تمزق القرآن الكريم وانت خادم الحسين؟ والله هذا الشيء احنا نستنكره، مو بس النهروان، العالم اجمع يستنكر حرق القرآن الكريم وتمزق العلم العراقي. يعني هذا الشيء مو صحيح. هو دستورنا والاسلام. اي طبعا، لا هذا الشيء فقط خاص بالعراق، مو بالعراق، لا طبعا عندك الامه الاسلاميه كلها تستنكر هذا الشيء، حرق القرآن الكريم يعني شيء مو صحيح، وهو يعني شيء فعل مشين. جاي نشوفه احنا اليوم على الاعلام وعلى العالم باكمله، ردود فقط فعل العراقيين وبعض كم دوله. والله يا حبيبي هذا الشيء يعني احنا مثل ما نقول العراقيين دمهم حار، ما يتحملون هيك مواقف تصير قدامهم. اي فهذا الشيء من صارت ضجه، بحيث الناس ما تحملت هذا الشيء، قرآن وينحرق قدامك دفاع على دينك وعلى طبعا دفاعا على الدين ودفاعا على المقدسات وعلى شكو شيء يخص آل البيت. يعني هو القرآن نزل على صدر النبي محمد عليه السلام، والشيء اللي صار يعني ما تحملته العالم صراحه. يعني احنا ناس مثل ما تقول شيعه، نشوف شيء جاي يخل بالاسلام ما نتقبله، يعني تصير عندنا حروره قلب ونضوج. صارت يعني اللي صارت الهجمه الشرسه اللي جتنا من قناه دوله السويد العفو، ف اللي صار يعني حرق القرآن وتمزيق العلم العراقي، واكو شخصيات مهمة بالعراق يعني صورها شفناها جاي تمزق، فهذا الشيء غلط، والمفروض يعني هذا الشيء ما يصير. بارك الله بك. انسان عراقي المفروض ما يسوي هذا الشيء، بس الله يصلحه. اندس هذا من اجل الاموال باع دينه ومقدساته. والله الله يصلحه، الله يصلحه يعني، وبجاه ابو عبد الله وبجاه هذا موكب ابو عبد الله الله يصلحه. الانسان هو يغلط، بس مو يعني يغلط غلط هيك، بس مو هيك. اي مو هيك، ما يوصل. بارك الله بك. عذرا على المقاطعه، الاسم بالخير. علاوي علي اركان. ابو حسين حبيبي، الله يعزك. شنو السبب اللي خلى هذا الشارع، شارع المواكب، ما اسموه بشارع كربلاء، هو الوحيد اللي تتوافد به المدينه، نساء ورجال وحتى خارج المنطقه جاي يجونا؟ والله العظيم يعني عندك هذا الشارع هو شارع رئيسي بالنهروان، نسميه احنا شارع المواكب، يمتد من ال5000 ونهايه شارع المستشفى. هذا الشارع يعني مثل ما تقول صاير بقلب النهروان. هذا الشارع بمواكب، بخدمات، بناس تروح وتجي، يعني متنفس صاير للعوائل وللشباب. تأمينات الأمن والخير من الله، الشرطة ويانا وخير من الله، الحمد كل شيء تمام. اليوم شو مقدم اليوم للزائرين؟ والله مقدمين شيء بسيط احنا ان شاء الله، سياح وبيض، وهات تشوف خيرات ابو عبد الله، خير مستمرين لحد المقتل ان شاء الله. ان شاء الله باكر العاشر راح تبقون هنا لو تنقلون للتشابي؟ والله ما معلوم لحد الان، نشوف جماعتنا اذا تعبانين يعني نحاول احنا نروح باكر ان شاء الله للتشابي. يعني ما يجون طرق منا باكر للتشابي؟ لا يجون طبعا، هم يجون منا قلت لك من ال5000 بدايه شارع المواكب نهايه بساحه التشابي.
وان شاء الله احنا ما زال بينا عافيه وقوه ان شاء الله. ماجور ان شاء الله، وهذا التعب ان شاء الله ما يضيع لخدمه الحسين. ممنون يا حبيبي، انا واياكم ان شاء الله. انا اعز صاحب العصر والزمان باستشهاد سيدي ومولاي ابو عبد الله الحسين. اسال الله ان يحفظكم ويحفظ شباب الموكب ويحفظ النهروان من كل شيء بجاه ام البنين. الله يحفظكم ويعطيكم طولة العمر لخدمة سيد الأحرار. على والديك يا طيب، أشكرك، بارك الله بك، حياكم الله. نعم أعزائي مشاهدي قناة عاشوراء، ما زلنا في تغطيتنا لهذا اليوم في مدينة النهروان وشارع المواكب. خليكم ويانا في تغطية الأهم والأكثر لخدمة الحسين. يا شهر عباس خسف وهامته، وبيك ابو فاضل قطعت يمنته، والسهم صابه وشقه وجربته، عال شريعة من وقع جسمه وله. يا شهر عاشور بيك تكتلت، كل يوم بكربلاء عاشور، كل يوم بكربلاء، ما ينسى ذكر الحسين الى اخر نفس من اهالي كربلاء. يا شهر عاشور بيك تكتلت، اتعال عدناني وعلى الغابره هويت، والحرام يا شهر بيك تسلبت، وبيك تتراجع في بوقت مني الخيطه. يا شهر عاشور وانصار. نعم أعزائي مشاهدي قناة عاشوراء، لتغطيتنا لهذا اليوم من 9 من محرم الحرام بالذكرى والمصيبة التي نعزي بها صاحب العصر والزمان، بهذه القوافل السوداء والدموع التي تسيل من أجل الحسين، والحناجر المحتلية بلبيك لبيك مولاي أبا الأحرار. مصاب سيد الشهداء ليس فقط بهين، وإنما لن يظلم أي شخص كالحسين، ولن تنسبي بنات كبنات رسول الله إلى الشام. لعن الله آل أمية، لعن الله قاتليك مولاي، لعن الله على من تعاون على قتلك، لعن الله على من حرقوا خيامكم ومن سبوا عيالكم. جمرة السجاد لن تنطفئ من قلوبنا، وإنما نحيب السجاد وبكاء زين العابدين لن يجفوا إلى الآن. ما زالت هذه الدموع، ومدينة النهروان تشهد اقتصاصا كبيرا بشارع المواكب واسمه شارع كربلاء. لقاءنا لهذا اليوم مع الخدمة الموالين والمعزين لصاحب العصر والزمان. عظم الله اجورنا واجوركم بهذا المصاب. عظم الله اجورنا واجوركم بالمصاب ابو الاحرار الحسين عليه السلام. ماجور ان شاء الله في سجل فاطمة الزهراء. عظم الله اجورك الجميع ان شاء الله. اليوم جاي نشوفك تخدم بهذا الشارع. اسئلة حول هذا الشارع، لماذا فقط هذا الشارع الوحيد اللي تجي به المدينة وتتجمع نساء ورجال، شبان وشياب صقارا، وحتى خارج المدينة جاي يجمعون؟ صحيح، هذا شارع المواكب، شارع كربلاء ان شاء الله، وكل المواكب تتجمع به. يعني نقول شارع رئيسي؟ شارع رئيسي طبعا. تقديم الخدمات للزائرين متواجدة كل الخدمات. بارك الله بك ان شاء الله. بارك الله بك حبيبي. قد صار لك تخدم هنا؟ والله سنتين ان شاء الله. هذا تنبر سنتين صار؟ سنتين ان شاء الله. بس انت اكثر اخدم هي بغير مواكب. بارك الله بك. راسي. عملك اللي تخدمه الحسين والله مي موظف عماله او شيء؟ لا والله قاعد اخدم مي انا لابو عبد الله ان شاء الله. شلون جاي تجمع وتخدم؟ والله هي تسهل وحدها. بارك الله بك. تاج راسي. حسين ينير ضياك ان شاء الله. الله يوديك الجميع ان شاء الله حبيبي. تاج راسي. نعم اعزائي مشاهدي قناة عاشوراء، ما زلنا وياكم بهذا الشارع الكبير الذي لا يوجد مجال ليتسع له بهذه الطرق، ولمجيء آخر الناس تتوافد حول هذا الشارع إلى يوم غدا بشارع محرم الحرام اليوم 9 بهذه المدينة الكبرى. الشهيد يا شهر عاشور وانصار الشهيد، ادبيك كلها تشتلت
فوق الصعيد، واليتامى تشتفت من ايد ليد، عقب ابو السجاد وال17 الى المرحوم ياسين الكوفي. يا شهر عاشور وانصار الشهيد، دبيك كلها تشتلت فوق الصعيد، واليتامى تشتفت من ايد ليد، عقب ابو السجاد وال17. يا شهر عاشور هديت الدمع، وبك قلب امي الحسن ظل منفجع. يا شهر عاشور رجت الربع بالحزن وانتشر بالبر والبحر. يا شهر عاشور ذوبت القلب، يا شهر عاشور ذوبت القلب، بيك الأكبر الله على وجه الترب، وزينب الحرة مشت ديرة غرب، تصيح وينك يا من الهاشم قمر. يا شهر عاشور ذوبت القلب، بيك الأكبر الله على وجه الترب، وزينب الحرة مشت ويا الغرب، تصيح وينك يا من الهاشم قمر. يا شهر